السلام عليكم ورحمة الله. وصول كمية كبيرة من أجهزة ال K-Tag، ال K-Tag اللي تشتغل بشكل ممتاز وقوي على برمجة السيارات، سحب فايلات السيارات. خلينا نفتح جهاز ال K-Tag، من أروع الأجهزة، جهاز قوي جدا، بسحب فايلات السيارة. طبعا show us all the cables please. هاي بدنا نراويكم. هذا طبعا ال software بيجي بالسي ديهات، هاي الكوابل مالته، هاي اللي بتنشبك مع ال PC، هاي اللي بتنشبك مع الابرمات، ومن هون فلت بتقدر تشبكها مع جرين الابرم. وهاي الكوابل كلياتها موجودة بمختلف قياساتها. تمام. طبعا فيك هيها تشبكها مع، طبعا هاي بتنشبك مع وصلة ال K-Tag، وهاي كليبسات بتنشبك بشكل clips او بتنشبك بشكل مثلا clips. كل الكوابل موجودة معاها، كميات كبيرة من ال K-Tag. جهاز راقي جدا لأبعد الحدود، بيساعدك بسحب file السيارة وتخزينه على جنب وترد تنزله على controller جديد، او انك حتى تعمل له tuning ببرامج مثل ال ECU Titanium، مثل ال Winlous، مثل غيره، وترد ترجعها على السيارة. بيشتغل على انواع كثيرة. طبعا لسه مش حافظها انا، بتقدر تشوفوها على النت. هذا هي جهاز راقي جدا. لطلب الجهاز اتصلوا على 0 971 50 167 9410.